في هذا الفيديو غندوي على خونا نائل اللي تقتل بقرطاسه ديال بوليسي في فرنسا. هذا البوليسي اللي وقف نائل باش يحقق معاه، ولحسن الحظ انه شي واحد كان داير فيديو وصوروا بانه تيرا فيه. هو سيدي من وراها تبلبلات في فرنسا. Des voitures et un centre de loisirs brûlés. ناضت حرب في باريس، مورا ما تيرا فيه نائل زاد شويه بالطوموبيل وفي شي دقائق قليله مات. موراها تبلبلات في فرنسا. وقبل ما نتعمقوا في هذا الفيديو نخليكم مع التصريح ديال ماما نائل. Naël était mon fils, un garçon de 17 ans, respectueux, gentil, amour, serviable. Il rendait des services comme pas possible, je vous jure qu'il en rendait. C'était mon bébé d'amour. Il était câlin avec moi, tous les matins, tous les soirs. Bonne nuit maman, bonjour maman, je t'aime maman. J'avais le droit à ça tous les jours, tous les jours. Hier matin, il m'a dit bon, maman, je t'aime. On est sortis en même temps. Il est parti, je lui ai donné 20 € pour qu'il aille manger au McDo, prendre son petit déjeuner. Je suis partie travailler. Malheureusement, 1 heure après, j'ai un appel en me disant que on a tiré sur mon fils. Je vous dis quoi? Bon, on a enlevé ma vie. On a enlevé mon cœur. On a enlevé mon bébé. Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise? Ils m'ont tué. Ils m'ont tué, mon bébé. Il me manque. وكيما كتعرفوا في هذا الوقت هذا هاشتاغ واحد يقدر يبلبلها، وداكشي اللي كان كيتوقع البوليسي انه غادي يدوز عادي طرا العكس ديالو، حيت لا فيديو اللي تشدات كانت مصوره من 3 زونغل مختلفه. واخا هادشي كامل كنشوفوا الاعلام ديال فرنسا كيغطي عليه وكيحاولوا يخترعوا قصص على نائل الله يرحمه باش يبينوه هو اللي غلط ويبرئوا هذا البوليسي هذا. شكون هاد الدري اللي مات وعلاش تيرا فيه البوليسي؟ واش القانون الفرنسي كيسمح للبوليسي يتيريو؟ اشنو قال ايمانويل ماكرون؟ هادشي اللي غنعرفوا في الحلقه ديال اليوم ديال اجي تعرف. هذه السيمانه دابا بالضبط نهار الثلاث اللي فات يونيو 2023 في لا بونليو ديال مونتير، بينها وبين باري شي 12 حتى ل 13 كيلومتر. نائل خارج مع صحابو في طوموبيل ديال لوكاسيون مكريه مرسيدس كلاس ا مبريباريا وعاطيه للعين. والمشكل ان الدري نائل عنده غير 17 عام وكان سايق بلا بيرمي، وفاش كان غادي مع صحابو داز من واحد الطريق كيدوز منها غير البيوس، وشافوه البوليس ومشاو لعنده. بداو كيديروا الكونترول ديالهم بحال كاع الناس. هذيك المراقبه كانت زايده نغزه شويه حيت كانت عنيفه. في الفيديو اللي كنشوفو تصور فيها البوليسي كيهضر معاه وواحد اخر جابد الفردي ومفيزي عليه كيتسنى غير يدير شي اكسيون باش يتيري. شويه تيرا فيه البوليسي، ومع الحر ديال الضربه نائل بقى مكسيري حتى دخل في واحد البوطو ووقفات الطوموبيل. الدري اللي كان مع نائل هرب وتبعوا البوليسي وشدوا، ونائل مورا شويه مات. البوليسي اللي قتل نائل مشدود دابا وشادينو لابوليس ديال لابوليس، البوليس ديال البوليس، وقالوا باللي كان في وضعيه ليجيتيم ديفونس اللي هي الدفاع الشرعي على النفس. باغيين يخرجوه من هذا الشيء باي طريقه، ونائل ما كان هاز معاه لا سلاح لا شي حاجه ممنوعه لا والو. وفي القانون هذا الشيء اللي دار نائل سميتو غوفي دوبتومبيري اللي هي رفض الامتثال. كطرا عندنا في المغرب عشرات المرات في النهار، وعمر وقعات ولا سمعنا شي حاجه بحال هكذا عندنا. وهما عندهم حاله في كل 20 دقيقه، الا جاو يتيريو فيهم كاملين غادي يتقاضى بنادم في فرنسا. Les refus d'obtempérer, on en a un toutes les 20 minutes en France. Les policiers tirent pas à chaque fois. Ce qui fait qu'ils ont en action de tir, c'est parce qu'ils sont en danger ou eux ou les autres. خرجت واحد القناه فرنسيه اللي معروفه بالعنصريه ديالها داخله ضد الاسلام والمسلمين والعرب، وقالوا باللي عنده سوابق وزيد وزيد وزيد. كنهضروا على نائل في حين ان نائل عنده كازي فيرج، ما كاينش الوسخ في الدوسي ديالو، ولكن الحمد لله على نعمه الانترنت اللي بينات كلشي. اشنو اللي خلى هذا البوليسي يجبد الفردي ديالو ويتيري في الدري؟ اشنو اللي مدسرو؟ اسمع مزيان اسمع سيدي. القانون الفرنسي عرف تغييرات في 2017 في الخصوص ديال المراقبه الطرقيه والدفاع عن النفس. امتى البوليس يقدر يجبد الفردي ويتيري؟ مورا هذا القانون العدد طلع بزاف في فرنسا، ولكن واخا هذا الشيء كامل البوليسي خاصو يتعاقب ويتحاكم قانونيا. اجيو نشوفوا القانون الفرنسي اشنو كيقول. Les agents peuvent faire usage de leurs armes en cas d'homme sur la nécessite de la manière strictement proportionnée. يعني يجوز للضابط استخدام سلاحه الناري
في حالة الضرورة القصوى وبطريقة متناسبة تماما. وهنا ما كاينه حتى شي ضروره قصوى باش تيري، حيت انت موقف واحد ما عندوش بيرمي غير غتجي وتيري فيه وتقتلو. فين كتبان لكم الضروره القصوى في هذا الشيء؟ وفي هذا القانون كيقول لك ممنوع شي واحد يكون هربان وتيري فيه، وهذا الشيء كيولي سميتو القتل العمد. كنشوفوا حتى كيليان مبابي خرج وتضامن مع نائل وقال: أشعر بالحزن تجاه فرنسا، هذا وضع غير مقبول، كل مشاعري تذهب إلى عائلة نائل وهبا، هذا الملاك الصغير الذي غادر في وقت قريب جدا. حتى ماكرون خرج وكيقول: أريد أن أعبر عن مشاعر الأمة بأسرها لما حدث وعن تضامنها وتعاطفها مع أسرة نائل، وأريد أن أضيف أنه تمت إحالة القضية إلى المحكمة على الفور، وأتمنى منهم القيام بعملهم على أكمل وجه وبالسرعة والهدوء اللازمين، ويمكن معرفة الحقيقة في أقرب وقت ممكن وسيتم تحقيق العدالة. المحامي ديال نائل سمعوا اش قال: بينما يتعين على جميع الأطراف الانتظار نتيجة التحقيق، فإن الصور أظهرت بوضوح شرطيا يقتل شابا بدم بارد. تقدروا تقولوا بلي نائل برهوش وكذا وخارج بلا بيرمي وفيه العياقه، واخا هادشي كامل ما خاصوش يتيري فيه. كنشوفوا حتى المحامي ديال البوليسي خرج في واحد الانترفيو طويله لاول مره غادي يهضر في الصحافه وقال شي حوايج صادمه. كيقول بلي البوليسي مظلوم سيدي، وانه خاصو يخرج من الحبس، والسبب الوحيد علاش مشدود دابا على ود السلم الاجتماعي باش عباد الله ما يزيدوش يبلبلوها اكثر من هكا. واستهدف واحده من اكبر القنوات الفرنسيه وقال انه البوليسي كان كيدير غير خدمته وما كانش عنده اختيار اخر، وانه كان مفيزي على رجلين نائل لتحت حتى زادت الطوموبيل وطلع الفردي وضربوا لصدره. وقال انه كان خايف على الصديق ديالو وخايف لا يديه معاه، سماها ليجيتيم ديفونس. شويه الصحافي حرجوا وسولوا على التسجيل الصوتي اللي في لا فيديو، كان كيقول ليه: كوب كوب و تو فا بروندر اون بال دون لا تيت، يعني سكت الطوموبيل ولا غنتيري لك قرطاسه في راسك. المحامي سبق الميم في هذا الشيء كامل وسباها في البوليسي الاخر. شويه ولا كيقول لك انه التسجيل الصوتي خاصنا نتاكدوا منه حتى هو ماشي حقيقي. شويه خرج الدري اللي كان مع نائل وقال باللي هذا الشيء اللي قال البوليسي ما منه والو، هذا الشيء كذوب، وانه هو اللي كان كيهضر قبل ما يتيري. وقال علاش اصلا نائل كسيره حيت البوليسي الاخر ضربوا كود كروس، ضربوا لوجهه، وهذا الشيء اللي خلاه كسيري. شويه المحامي سويت عاوتاني وبدا كيهضر على العائله ديال البوليسي وقال باللي بقاو فيه وعنده ولادو وبناته وهو ندم على هذا الشيء اللي دار وكان كيدير غير خدمته، وزيد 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 باغيين يخرجوه باي طريقه كيف ما قلت لكم. وشفت باللي دايرين واحد الكانيوت في انستغرام كيبينوا شحال جمعوا العائله ديال البوليسي، اكثر من 1,000,000 اورو، وقارنوها بشحال جمعوا الاسره ديال نائل. Bon, salut la France, super sublime, excellent. Alors évidemment aujourd'hui je n'aime rien les frères, je n'aime rien. Je viens d'apprendre que le flic en question là, il vient de récolter dans une cagnotte 760 000 euros les frères. Et encore c'est pas fini. La cagnotte elle monte plus vite que pour le Téléthon, c'est une dinguerie ce qui est en train de se passer. Ça veut dire qu'en France aujourd'hui si tu tues un arabe potentiellement tu peux faire de l'oseille. وهذا الحدث اللي داوني عليه هو اللي نوض ديك البلباله اللي كنشوفوا دابا في فرنسا، اللي كل ليله اشتباكات مع البوليس، وبحال هذا الشيء كان طاري في فرنسا في 2005. Démontrons à la France entière que nous savons vivre ensemble, ici, malgré nos origines et malgré nos différences. ودابا اكثر من 45,000 رجل امن كيدوروا في فرنسا، ولكن لحد الساعه مازال ما علنوش حاله طوارئ، داكشي ديال 2020 كورونا وكوفيد وكوفر فو. كيولي البوليس عندهم الحق في اي حاجه، وهذا الشيء داخله فيه السياسه. كاينه طبقه سياسيه متطرفه عندها دور كبير في هذا الشيء اللي طاري دابا، وكيسمعوا ليها بزاف منهم، وهادوك اللي كيعاونوا البوليسي، وسباو هذا الشيء كامل اللي طاري في كلمه واحده هي الهجره. De passe-droit pour les délinquants venus de l'immigration. الراس ديال هذه الحركه سميتو إيريك زيمور، وكان باغي يولي رئيس وترشح وخسر. كيف ما قلنا قبيله باللي مبابي تضامن مع العائله ديال نائل ومع نائل وقال عليه ملاك. خرج هاد خونا هذا اللي قلنا دابا سميتو إيريك زيمور وقال ليه باللي نائل ماشي ملاك. تشوف، وكيقول ان المشكل اللي كاين في فرنسا هما المهاجرين الافارقه والمسلمين، وهذا الشيء كامل بحد ذاته تناقض، حيت في لاكوب دي موند الفرقه ديال فرنسا عامره كامله افارقه، ديك الساعه فرحانين ليهم وكيطبلوا ليهم وعاجبهم الحال. دابا لا، افارقه. Ah tiens, l'équipe de France de football, vous êtes amateur de football. L'équipe de France de football, des noirs, des blancs, qui jouent ensemble, qu'est-ce qu'on honore?
Qu'est-ce qu'on honore quand on joue avec le maillot bleu? On honore qui? On honore la France. On honore la Mais France, ces joueurs honorent quelle la que France. soit son origine. Mais je suis d'accord avec vous. ودابا بيناتنا هذوك صحاب اللي جيلي جون مسلمين افارقه مسلمين حتى حاجه من هادشي ولكن ما دواوش عليهم فحال هكذا. Je vous rappelle au règlement, Monsieur Lassalle, veuillez immédiatement retirer ce gilet. Monsieur Lassalle, s'il vous plaît, allez manifester hors de cet hémicycle. الحاصل الخوت الله يرحم نائل، ولا وصلتي حتى لهنا ما تنساش لايك سبسكرايب وبارطاجي الفيديو مع صحابك. تهلاو الدراري.